نسألك إيمانا خالصا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا، وأن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا، وما أخطأنا لم يكن ليصيبنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير النجاح. نسألك اللهم إيمانا وصحة، نسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق، وعفوا منك وعافية، ورحمة منك ورضوانا يا ذا الجلال والإكرام